على ما غنزيد 10 دراهم على كل شيء. غادي تقول لك الحكومة لا، انا راه درت الدعم الاجتماعي المباشر. علاش درت الدعم الاجتماعي المباشر؟ باش الانسان يقدر يستحمل ديك 10 دراهم اللي غادي يزيد في البوطه. هي والناس اللي ما خداوش هذا الدعم، اللي بقات الوضعية ديالهم هكاك، بل اكثر من هذا، مطالبون باداء الاشتراكات ديالهم ليستفيدوا من التامين الشامل، وغادي نزيدهم من فوق 10 ديال الدراهم نزيد لهم في البوطه. ما عندهمش الدعم الاجتماعي المباشر وما عندهمش امو تضامن، وزيد 10 دراهم. وفوقاش هاد 10 دراهم؟ على 15 يوم ولا 20 يوم قبل العيد الكبير، العيد الاضحى، اللي عارفين المغربي شحال عزيز عليه هذا العيد وشحال كيفكر له باش يشري هذاك الكبش ديالو، الحولي ديالو. نزيد له انا 10 ديال الدراهم. لالا زينة زينة وزادها نور الحمام، ولا ما قدك الفيل زيد كالفيله. هذا هو الظرف اللي كان خصنا نزيدو فيه 10 ديال الدراهم.